هذي مواكر صناديد الشقردية، اللي صدوف الزمن ما أخفى مبانيها. حدر من طويق حد الجال غربية، جنوب ضلع الغرابة من تواليها. معالم ما تبي وصف ومعرية، هذه رغبة في معالمها ورواضيها. قد نصرت دعوة التوحيد فالهية، تشهد لها قلعة العقدة وماضيها. يوم انها بالسيوف الحدب محمية، شيخ بناها وأساسها وحاميها. علي الجريسي أمير الديرة الحية، مواكره تشهد انه من علويها. قبيلته في حدود طويق نجدية، تميم مرجعها والأحداث تطريها. ملاحم سجلتها الكتب مقرية، مدونة والشعر لازم يجاريها. وقصورها الشامخة ما هي بمنسية، دم خالد يتابعها ويراعيها. دكتور له بالمعالي روحه وجاية، مواقفه ما حد من الناس ناسيها. يحيي تراث الوطن بأرض السعودية، ورث الأصالة من أقصاها لدانيها. يمنا سخية من الجزلات مطلية، تعجز بيوت الشعر تكتب مباديها. الفارس اللي كسبها بالفروسية، حز المراكز من أولها وتاليها. في كل ميدان له نخبة ومنقية، ومن القراحة العسر يروي مضاميها. يعدل اللي من الصعبات ملوية، لين انها تاخذ الدرب بخطاويها. لله دره عسفها وجتها مرضية، لين استوت له وزانت من حلاويها. ربايا شيخ يبرمجها على النية، ورث المكارم وورثها لباغيها. وفعوله تبرهن أقواله بجدية، أطلال قصره تزينها سواريها. وانا بيوتي أغنيها بعفوية، كتبتها له.